شوف مروان. تفضل. please خليكم واضحين. قول حبيبي. اول دق مش محسوب. ليه بقى؟ لانه اكلت يونان. no way. ومارس. sorry وجدي، امتى اكلت يونان؟ وين كنت انا؟ فت على التواليت. بهالسرعه لحقت؟ دغري. خيي خسي زهره مش ظابط اليوم، شو خصني انا؟ هو مش عم يعرف يلعب. خلينا نلعب على شرط، okay؟ ايه شو الشرط؟ اذا انا خسرت ايوه انت بتطبش فيي. okay. بتعفشني. ايه واذا واذا انت خسرت ايه انت كمان بتعفشني. ها بالحالتين بده يعفشك؟ شو بدي اعمل؟ no way، اذا انت ربحت بيعفشك، واذا هو ربح بيعفشنا. sorry، شو خصك باللعبة؟ ما انا الجمهور ومتفرج، ما بيطلع لها عفشة؟ هلا بتشوف. طيب العاب العاب يا عمي، خلصنا هلا. بس لحظة please. شو؟ Sorry، مش هذا تبع الارجيلة؟ Sorry، في تغير له راسه؟ ما بتزبق؟ طب ما فيك تنفخه؟ بس فخه انت. طيب يلا، مين ببلش؟ يلا تفضل تفضل بايدك بايدك. ماشي الشرط؟ يلا بايدك تفضل. بنجرك. نعم؟ بنجرك. شو بنجرك؟ شو بنجرك؟ شو في بنجرك؟ بنجرك. بنجيك ايه؟ ما بعرف. معقول وجدي؟ العاب العاب يلا بنجيك. العاب، wow انت العاب كمان. لحظة sorry sorry بس please، لانه هذا مطعم، فيني غير بز؟ Please. شو بدك تغير؟ بز. شيله. شو بو هيدا هلا؟ شو بو؟ ماشي حالك. Thanks. تعال شو رح احط بزين فوق بعض؟ ما بأثر؟ ما بأثر على الطعم. Sorry وجدي، هي صغيرة هيدي، خلينا نشتغلها. لا ما بيسوى. Wow wow. اصطفل. Okay. Sorry. العاب بنجيك يلا. يا بنجيك. هبز هي هيك. هاي تقلع. هاي سبقنا. شو سبقنا؟ ما بعد بعدنا مبلشين، شو بدي اشبك؟ روق. اضربنا يا خيي، عم نلعب هلا، هيك رح نقضيها؟ العاب، انا لعبت شو دو. فتحت لك. انا اللي بدي افتح لك. شو بدك تفتح له ويفتح لك بقى؟ هاي اللعبة. عم هيك رح نقضيها، فتحت لك انا تضرب هون، العاب. هلكتنا. طب هيدي اياك وهيدي الدو. طيب يلا. دوياك. هاي البنجوهر، هاي بنسكرها من هون وهيدي هون. ضربنا. شو بدي اضربك؟ هيك رح نلعب. ارمي ظهرك. شنطة؟ بدي اياك هلا. نعم. شو في؟ شو؟ بدي اياك هلا. شو بدك فيه هلا؟ ليش ليش بدك اياه؟ شو بك انت ناطرني على الكوع؟ ماني ناطرك على الكوع. عم بقول لك بدي اياك. انت بتحب تذاكر. انت بتحب تحارج. Okay، ما تقول له بدي اياه. قدامي؟ Talk to the hand. Go to hell, okay؟ كلامك جارح. انت كلامك بيقدح قدح. قاعد يلعب، خليه يركز، العاب. ان شاء الله يجيني اياك. يلا. ما اجى اياك. طيب شو بدي اعمل لك؟ العب لعبتك يلا. حظك انت كثير مقرن. هلا فرجيك. فرجينا شو عندك. هلا فرجيك كيف بيجيبوا جوهر. جيبوا ايه؟ جيبوا. Sorry sorry ايه؟ Sorry؟ Wow. معلش. اجت الفرصة. Merci. Sorry؟ Merci. Sorry؟ عذبتك، ميرسي حبيبي. Merci. Sorry؟ Merci لك يا قلبي. شو هذا الشيء؟ شو شو هذا الشيء شفته انا، هذا شو الشيء؟ شو شفت؟ ليش طبيت حتى تجيب الزهر؟ انت ليش عم تبص؟ وين عم بص؟ انا عم شوف الزهر وين وقع. 3 مرات اجى زهري على الارض ما بصيت. نعم. Wow، هلا انت شفتني انا وبارم؟ انا عم شوف عم تطلع فيه، في شيء بينك وبينه. وحياتك مش هاي. انا شفتك، هيدي عينك، في شيء تواطؤ. تواطؤ شو؟ بينك وبينه. تواطؤ؟ انا عارف انه انت بالاول عم تستحليه وبدك اياه. وحياتك انا عم طلع. زهقت مني. ليه عم تقول هيك؟ قرفت مني. حب يغير على درسه. هيدا هي. Okay. يعني ما قصدي انا عم please، بس بدك تلعب طاولة جيبه جوا، بتجيبه برا. اوه لا لا. الزهر بكب جوا مش برا. طيب. انت كبيته قصد. لا وحياتك Please. انا كنت متحمس. ما تبرر له. Okay. انا please، انا وياك ما فينا نكفي. شو يعني؟ علاقتنا انتهت. شو يعني؟ وانت خاين. انا خاين؟ انا حابب احمل حالي وفل، ما بقى فيني اتحمل. No. انت طلعت سكين بظهري وانت طعنتني بظهري. انا رح احكي لكم اياها please، خطي مسكر، الغوني بحياتكم، ما بقى بتعرفوني بحياتكم، مجدي. Okay. شفت العيلة؟ Okay شفت. انت هون صرت. والله وديت كثير. ليش عم تحكي هيك؟ وجدي وحياتك صار وجدي اصطفى بعض. سوء تفاهم. انا فل. ليش فهمنا غلط؟ ليش فهمنا غلط؟ يا عم شو صار؟ No way، انت فهمتني غلط. Wow. شو صار له طيب وحياة انا ما تيجي تزركنا؟ نعم. تيجي تزركنا؟ بزركك يلا وين؟ شيل هيدا. طيب ما عم نلعب. زركنا بباتل ياك. طيب ما مسكر. لا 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 لا.